ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا ده الجزء التاني. انا كنت عامله لكم الروتين بتاع البيت لما شلت السجاجيد وشلت الحاجه وكده. ده الجزء التاني بقى بتاع ايه، ان انا جبت البطانيه كده عشان اغسلها. طبعا انا كده يعني شغلت الميه عليها واحط شويه كلور على شويه برسيل وهنقعها كده شويه وبعد كده ارجع اغسلها تاني. اكون شطبت المطبخ لان بجد كان اليوم ده كنت محتاسه فيه جدا جدا. انتوا لو شفتوا منظر المطبخ بتاعي الوقت هتشوفوه هتتصدموا بجد والله، لان اليوم كان صعب عليا جدا، لان كمان كانوا بتاع الغاز كانوا بيفحروا النهارده عشان بنركب الغاز بقى وكده. فالموضوع كان صعب جدا عليا. وطبعا بقى هوريكم الوقت المطبخ هتتصدموا معايا صدمه ما بعدها صدمه. بس يلا بقى نعمل ايه، يلا بينا بقى اما اخوكوا كده ونروح على المطبخ عشان تشوفوا الحوسه اللي انا فيها. طبعا انتوا شايفين الرخامه عامله ازاي، بجد اقسم بالله ان النهارده كان يوم صعب. البوتاجاز، الرخامه التانية بالشكل دوت كده، حلل، اطباق الدنيا. انا كنت حاسه ان الاطباق اللي كانت موجوده عندنا كلها موجوده على الرخامه. طبعا شايفين وشايفين الطرقه بتاعه المطبخ عامله ازاي، شايفين. واللي غير ان فيه لسه صواني على الارض بالشكل دوت كده. هنسمي بالله بقى ونبدا كده. يا بس مش قادره اقول لكم، يعني حطوا لايك بجد، حطوا لايك عشان التعب اللي انا فيه دوت، وعشان الفيديو ده يجيب لي اكبر عدد من المشاهده. قولوا يا رب. مفيش حاجه بعيده عن ربنا ان شاء الله، وكل حاجه يعني انا لو ليا رزق فيها هيجيلي. فكل حاجة بإيد ربنا سبحانه وتعالى، وانا بعمل اللي عليا واللي ربنا كاتبهولي ولا هيكون. طبعا زي ما انتوا شايفين بقى كده معايا، انا بادئه بقى ان انا الم الرخامه وافضي الرخامه خالص. كان عندي كده علبه كحك بس جيت ابص لقيتها مليانه نمل فحطيتها للبط وكده. وبدات بقى ان انا افضي الرخامه وافضي كل حاجه عشان اعرف ان انا اقف اشتغل بقى بجد، وعشان اعرف ان انا اشطب المطبخ. وكمان يعني عايزه اغسل كل حاجه وعايزه اخلص المطبخ. انا ما صدقت ان انا خلصت بره. طبعا عما شلت السجاجيد ومسحت وعملت ومش عارفه ايه، فكل ده كان تعب عليا. غير ان ماما يعني ربنا يا رب يعينها كانت يا عيني برضك كل شويه بتعمل اكل وتنزل للناس. وطبعا في عمال شغاله في قلب البيت وكده، فكان لازما ان انت بتبقي محضره نفسك للاكل والشاي وكل دوت. لان يعني هم فعلا يعني ملهمش ذنب، هم ناس شغاله وملهمش ذنب طبعا ان انت ما تقدميش الواجب بتاعك وكده. فعلى قد ما بنقدر كده كنا مقدمين الواجب بتاعنا والحمد لله، وعدى اليوم على خير. لسه بقى ايه يعني، هم قالوا لنا اسبوع كمان بقى ويجوا يكملوا وكده، فلسه هدة تانية. فكنت بقى عايزه اشيل السجاجيد واغسلها وكل دوت قبل ايه، قبل ما حد يجي مثلا يركب الغاز والكلام دوت. وعايزه اخلص طبعا كل حاجه عشان تهدي بقى وتقعدي مرتاحه شويه، عشان ان شاء الله باذن الله كده اما الشتا يجي يدخل عليكي تكوني مخلصه كل حاجه والدنيا تكون عندك تمام. طبعا بدات بقى ان انا افضي كده الدنيا. ده الكيسه السودا دي فيها دقيق، فقلت ماما جايباه عشان نعمل عيش وكده، فهربط الكيسه كويس جدا وعينها، وازازه الميه احطها هناك وعشان املاها. وكان في شويه عصير طماطم كانوا معصورين ومصفيين. هاخدهم كده احطهم في الكيس واحطهم في التلاجة على طول، وهظبط الدنيا وامسح الرخامة اهو. طبعا بعد ما مسحت الرخامة كان عندي اناناس كده فسبته على الرخامة عشان يتاكل، وحطيت كده طبق الفاكهة بالشكل دوت. وجينا هنا بقى للكارثة التانية. هنا دي بقى الكارثة التانية، بجد كنت حاسة ان الحاجة ما بتخلص، الحاجة بتزيد عليا، الاطباق بتزيد، كل حاجة بتزيد عليا مش عارفة ليه. بدأت ان انا اظبط كده الدنيا، حتى الباسكت بتاع الزبالة اتملى زبالة وقشر بطيخ وحاجات كتير. فما كنتش فاهمة في ايه. ده انا لو في فرح العمدة مش هيبقى كل دوت. فمش عارفة اليوم ده كان صعب جدا وكانت الحاجة فيه كتيرة مش عارفة ليه. طبعا بدأت بقى ان انا اشطب كده المطبخ بسرعة، وبدأت ان انا الم الاطباق والم الحاجة كده عشان افضي الحوض عليا عشان ابدأ اغسل الحلل. ان فعلا الحلل بتاخد منك وقت، لان دي حلل ألمونيا عما بتدعكيها وكل دوت، فبتاخد مني وقت بجد. آه انا في القناة عندي هنا مش بقدم مثلا حاجة انا بقدم يومياتي، بقدم اليوم بتاعي بيبقى ماشي ازاي، بقول لكم مثلا شوفوا مريم عملت فيا ايه الكلام ده كله. فالحياة بتبقى سهلة وبسيطة جدا، يعني بشارك فيها، بشارككم معايا يومي وبشارككم كل حاجة انا بعملها. بكون فرحانة جدا، بغير فيها من وقتي، بضيع فيها من وقتي حاجات كتيرة جدا. بس انا بجد فرحانه جدا بيكم، وفرحانه باحلى اخوات في الدنيا، وفرحانه ان انا عرفت ناس وبدات ان انا اتكلم مع ناس واشارك ناس همومي واشارك ناس فرحتي وكل حاجه. فرحانه ان انا لقيت بجد ناس جديده بتحبني.
كفاية التعليقات والله، يعني ساعات كده في تعليق حتى لو مش تعليقات كتيرة ولا حاجة، ممكن تعليق من واحدة بيفرحني جدا، وفي تعليقات بتبقى من ناس رخمة وكل حاجة، بس لا والله في تعليقات من يعني من واحدة او يعني مش كتير، يعني ممكن كذا واحدة كده بس بيعلقولي اني كلام حلو وخوف عليا وسألوا على مريم وكده، بكون فرحانة جدا. بكون مبسوطة بالتعليقات وبكلامهم الحلو وكل دوت. طبعا بقى نرجع بقى لموضوعنا. انا مسكت الحوض كده فضيته وغسلته طبعا، لاني بقوم منزله المعالق وكل حاجه، وبدات كده ان انا اشطف كده واقوم حاطه قدامي عشان يصفهم، عشان لما اجي اعمل الحاجه تكون متصفيه معايا. بدات كده ان انا اشطف كده بسرعه، مش بسرعه يعني ولا حاجه، بدات ان انا اشطف كويس جدا، اهم حاجه التشطيف عشان ساعات الكوبايه بتبقى مجيره وكده، فبقوم مشطفه كويس جدا وحاطه الحاجه قدامي تتصفى، الحاجه اللي هتتعان تتعان، والحاجه اللي هتتحط في الرشاقة تتحط كده يعني. ومعظم يعني المطابق والاطباق والحاجات دي ساعات بتاع، كان اخويا كان بيجيب تفاحة ياكلها فبيديني نصها، فبقول له انت على فكرة هتبقى باين، قال لي لا هتشيليني، قلت له لا مش شايله. هو فعلا ما كانش باين ولا حاجة، بس احنا كنا بنهزر. اه طبعا زي احنا شايفين كده، لما تلاقي حد بياكل حاجة وبيشاركك فيها بتكوني مبسوطة جدا والله. لا انا اخواتي بجد ربنا يا رب يخليهم ويبارك لي فيهم، حنينين عليا وانا بامانة يعني حنينة عليهم، فربنا يا رب يخليهم ليا ويبارك لي فيهم. طبعا بقى زي ما انتوا شايفين الحاجه ما كنتش عارفه ان انا احطها من كترها، فبدات بقى ان انا اصفي كده الحاجه واحطها مكانها وعن الاطباق مكانها والحاجه مكانها وكده. دخلت بقى على البوتاجاز، البوتاجاز ده كانت كارثه بالنسبه لي، مش عارفه في ايه مهما عملتي. البوتاجاز عشان كان طول النهار والع، كنت مولعه طبعا طول النهار على شاي، لا شاي اكل كده، وبتنزلي شاي وكحك وحاجات جميله كده. لو تكوني فرحانه جدا لما بيكون عندك حاجه في بيتك، وما يكون جايلك مثلا حد فجاه او كده، بتقدري ان انت تقدمي منها وكلك بتبقي فرحانه. ما ببقاش زعلانه مثلا لما حد مثلا يجيلك او كده بتعملي شاي بكحك وبتنزليه الميه، لا الغدا ميعاد الغدا ينزل الغدا وكل الكلام ده، بتبقى احساس تاني طبعا. اه طبعا زي ما انتوا شايفين بدأت بقى ان انا امسح كده الرخام البوتاجاز، نفسي ان انا اغيره بجد، ده الحاجة الوحيدة اللي انا نفسي فيها. جيت هنا بقى على الرخامة، زي ما انتوا شايفين غسلت الرخامة كويس جدا، وبدأت كده ان انا اشطفها، الرخامة الحيطة الكلام ده كله لو كان في اي حاجة، لان طبعا ساعات ما بتيجي تغسلي الاطباق والحاجة، ساعات مثلا بتطرطشي مثلا على الحيطة او حاجة فبتبقع، ممكن لو سبتيها تبقع معاكي او كده. لا بقوم انا غسلها على طول كده ومالية مية، وزي ما انتوا شايفين مشطفة كده على طول الحيطة، بعد كل ما اخلص بيكون احسن لك، يعني بتحسي كده ان الرخامة عندك نظيفة والحيطة ايه قدامك نظيفة وكل دوت. اهو طبعا زي ما انتوا شايفين بدأت بقى ان انا اكب ميه كده على الرخامة، عشان لو في اي حاجة تنزل في الحوض، عشان ابدأ ان انا اغسل الحوض بتاعي كويس جدا. وهو زي ما انتوا شايفين بعد بقى ما خلصت الرخامه بقوم جايبه كده الفوطه او فانيلا قديمه او اي حاجه عندي يعني، وبقوم مسحه بيها. ساعات مثلا لما بتكون مثلا حاجات من بتاعه بنتي باظت او اتقطعت وكده، بقوم مقصقصاها او مقطعاها كده وعاملاها ايه للرخامه، بمسح بيها الرخامه، بشيل بيها حله او اي حاجه، عشان لو فوط المطبخ متوسخه او كده بتكون دي يعني احتياطي والكلام ده. مسكت الرخامه كده مسحتها كويس جدا جدا، وجبت الفانيلا التانية وغسلتها، ومسكت الحوض كده غسلته، وغسلت العلبة اللي انا على طول بكب بيها المية على الرخامة وكده او على الارض، ومسكت الحوض بقى غسلته، فضيت الحوض كده من اي حاجة فيه. ده كان اهم حاجة، انا مكنتش عارفة انام اصلا والمطبخ بالشكل دوت او كده، لان انا كنت اصلا شغالة في البيت من الساعة 10 لغاية بعد العشاء. يعني انا خرجت من المطبخ، خرجت غيرت هدومي واتوضيت وصليت، صليت العشاء. يعني شوفوا انا مخلصه بقى، شوفوا بقى من الساعه 10 لغايه العشاء، كل ده انا كنت واقفه شغاله في البيت وبعمل كل ده، غير كمان ان اخواتي كانوا بيجوا وكده، فكان الوضع غير مطلب. طبعا اهوت زي ما احنا شايفين حطيت الاطباق الصفه، سبتها تتصفى طبعا ما عينتهاش الا بعد ما اتصفت خالص، العلبه حطيتها مكانها، فضيت الرخامه، البوتاجاز كان مغسول وتمام ومولعه البراد، وعملت كده الرخامه كده بالشكل ده، وحطيت الطبق عليها، وده اللبن، ده جرد اللبن من الجاموسه علينا على طول، هفضيه اعبيه اكياس واقوم حاطاه في الفريزر. بيفضل عندي بقى ممكن اسبوع حاجه كده لغايه لما يخلص، واقوم ايه جاي الجردل تاني اقوم طالع بردك باللبن، نفس النظام. طبعا هو زي ما احنا شايفين
بعد كده بقى ما خلصت كانت ماما وبابا قاعدين في الصاله، وانا كده لميت حاجه الارض بتاعه المطبخ خالص، شلتها حطيتها بقى في الغساله تتغسل، وحطيت البرسيل بالشكل دوت، واحط حبه كرور عشان طبعا تاخد الغسله كامله. وجبت المشايات بتاعت الطرقه بتاعت المطبخ بردك بالمره، قلت ما احطها في الغساله يتغسل عم مكنس وامسح واكون خلصت طبعا. اهو طبعا زي ما احنا شايفين، عشان اكون خلصت بقى، لان بجد كانت هده وكان يعني بص كنت عايزه اخلص باي طريقه، لان خلاص كنت جبت اخر وما كنتش قادره ان انا قعدت اكمل اليوم. كنت عايزه اخلص بقى لاني فعلا بجد كان الموضوع كان صعب شويه. طبعا اهو بقى بعد ما خلصت غطيت الغساله كده وسبتها شغاله، قلت عم اخلص بقى اقوم جايبه من بره بقى كنسه كويس جدا، ده كان اهم حاجه، ومريم كانت جايه عليا اهيت. فكنت عايزه اخلص ان انا اكنس عشان اقوم جايبه الشرشوبه مسحه بقى البلاط. انا السجاده ما بعرفش اشيلها الا فين وفي، يعني بشيلها كده كل فتره، لاني بشيل الغساله برفع من تحت الغساله واقوم حطاها على طول. طبعا اهو بعد ما ابقى خلصت وفرشت الحوض طبعا عملته وظبطت الدنيا وكده، وكنست ومسحت، وهنا طبعا اهوت فرشت المشايه كده. بعد بقى ما خلصت الرخامه وكل حاجه كده، انا خلصت معاكم الفيديو، يا رب يكون عجبكم. اهم حاجه ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد.